هابي بيرثداي الخوت هابي بيرثداي عاد هو التراك ديال تيواني ما نطش الكلاش اكس 7 كير الخوت سو هذيك النهار كنت مريض وما رياكتش لكم على التراك ديال تيواني ما نطش ولكن هذه المره ام فاين اند جود الخوت هو غندخل رياكتو على البلان تيواني ما نطش الخوت ما فهمتش علاش حنا التراك دابا والماتش ديال باري والريال الخوت دابا كيفاش البلان بقاو معطلين لا خوت ما بلانش ثم ندير طلعوا اكثر من كان ندخل رياكتو على البلان ديال تيواني ما نطش شنو غيديرنا فهاد الكلاش كيفاش غيكون الجواب ديالو حيت الخوت بالروج ولا الكلاش الاخر ديال اكس 7 كير كلاش اللي نادي ديال بصح نعجبني البلان غنشوفوا الجواب ديال تيواني ما نطش كيفاش داير ما طبعاش نكثر من كوندو ديريكت رياكشن كنت اول مره تشوف المالك دير جيم كومونتير سبسكرايب انستغرام ديالي وهذا قصيت لي فولو صاحبي شوف ادلحت لكم واحد الريل في انستغرام انا متاكد يعجبكم تدخلوا تفرجوا الهربه ونشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله واش من الفيديو الجاي صاحبي طرت ندخل رياكت مع الخوش بيس تويني ما نطش بيه الليل البلان كيفاش داير قبل ما نبدا ندخل في القاص نقول لك هابي بيرثداي بعيد ميلادك ما احتفلتيش كنت شي كات ريكوردي على هذا في حدا كلاس دابا الخوش راك اللي فات ديال اكس 7 كي راه كان نهار هو بيرثداي ديالو يعني البارح الخوش كان عنده عيد ميلاد هو كان كيسجل كلاس لتويني ما نطش وقال له بعيد ميلاد سعيد ما احتفلتيش كنت كتوجد الكلاس خاي داكشي داخل سخون حيد لي من هنا على فكرة داك الكتوب لوحوف اخنا سكوربي عيتي ما تصور عليه وما استقلكش البورتري فهاد الكلاش ماشي بحالك جاي نقول دابا اللي كاين لا صيف تجيب وسحق يقول لي طشرة هذا جيم عارفك مدعوك مسخوط مقموع وسطحهم تكرا كاع ما ضيم سولو وسحق دخلت انت في البلاد الروينة قوات على سط الخل اللي عطينا فاش بلاتي الخوش نحاول مابقاش نوقف بزاف حيت بالرجولة كلاشات بحال هادو خصك تعيش مع البلان باش فهمتي تمشي مزيان هذا جيم عارفك مدعوك مسخوط مقموع وسطحهم تكرا كاع ما ضيم سولو زويت على سط الخل اللي عطينا فاش كان كاع ما صايم حوش في رمضان حيت لحت البي اف جي كاليتي البي ان جي فريتي في صاحبك وتبعتي كيعترف بجيلي قال له دراها في رمضان قال له حيت كاليتي ديال البي ان جي خاي حيد بنتك الكواء مان جاي كيسبوك في امر تي عندي غالي الان اف تي نعرفش تبوقك ناليك توشن في الاصلالي بنتي وكنت عارف سميت شامية عليك تلاماي بنتي نادية الكفات الماني ديالك عمر داي ما درتي والو فاطر الراب ما غدير والو في القراية غادي تبان لك اكبر احبال لو وقفتي قدام المرايا صدمتي بهاد النيف وانت اللي درتي بيديك نقدر نبدا نكلاشي ديما بالقاصح والايغونيك بغيتي تلعب اكثر حاجه كتعجبني في هاد البيف الخوش وبنادم كيجاوب في قل من 24 ساعه وبهاد النيف وساط شوف ساط وساطه ماشي دارك انسى الخوت احسن حاجه كتعجبني مو بنادم كيجاوب في قل من 24 ساعه وبهاد النيفو راه بلان واعر والله يتا بلان واعر ماش داد وابطوك لوروبا ليغ وجاد حليوه في صاله جوز من ناقل فلو تاع موبيديك عيش بال كيرا الخوت كنقعدنا الفلواش وطالق عنا ولا خا كير لا دير شعاج ديالك لعقتك علاش انت طلاق عندك فلوس الحسانه وبغيتي نهضر لك مع الحلاق يا ختفو كيشرو قتش الشناق طلعتي كتشكال سرقه تدير لكم الخوت واش دير لكم السرقه السرقه الدرويش ولكن بالروج ولا الشناق مزيان انا التفاحه اللي في الماك نجيبك انت والهم في الفراش نشوفوا شكون كيسرع الغواج بون انكوما وحده الهام كتاكل العصا اخويا الهام في كاع الكلاسات كتاكل العصا انت والهام اجيو شوفوا شكون اللي غي دوسكم فيكم في عيل ديال البنات دخلت عليها الشوا ملي كنتي لا حلا غادي ديرك بس تفران تعاود لك معايا شنو طرا لها تويلي ما نطش اش كيسنى على السيده اخي ما درويش ما كدير والو كديرش اللي بيتي اذا صعب والله يتحشومه في الرف ناصيري كتكلاشي بلا ريني غنبقى نشق في العميق تعبوك تانبني ضميري افلام القاصرين دابا الخوت لقى واحد لعيبه ما بين التراكات ديال اكس 7 كيرا 21 تراكات ديال وساط فهمتيني باردين ولكن الخوت ملي كتمزك الكيرا كتحس بواحد الفايب فهمتيني كتفايبي مع التراك 21 داكشي فهمتيني كتقاتل مع ليريكس لعيبات ما عندوش المهم بلان ولكن بلان دابا عرفت شنو ما دابا الخوت نجيو نشوفو الفيكس كيفاش داير كلاش هما هادو كلاش غتحط لي ليريكس وغتقاتل فهمتيني وغتعطيني الحق عائق ما فلواش بزاف كنبقاو غنبقاو عليك فهمتي مكتب ليا نبقى نشق في هاد العباد القاصرين لحت الكلاش تعشينا انا ولوغرو نديرو عندي الافتر ونجيبك ترضى على البيبرون عيتي ما تجري في الاخر كاع ما طلقتش النيترو انا عارف اشنو ساوي داك الراب ديال المترو فرق بينات كيقولوا بلي انت داك الراب ديالك سخربيق الراب ديال المترو ما راب ما والو اجي تشوف الراب كيفاش داير
نرى في الراب وتفرق مياك بدينا في نفس البلاصة واش نفكرك كل عاقل بدينا جوش في الولفة بانوش قال عندي الباقل قحبة كتب شي مرات مي عمرها تنسى الاصل نسيت كيفاش قلتي لي قول له راه بدينا انا وياك نفس البلاصه ولكن انا فتك فهمتيني هادشي اللي باغي يوصل لي بدينا انا وياك من نفس الفير ستايل فري ستايل لينا بجوج ونفس الصات اللي شدنا المايك وفهمتيني ولكن انا واحد شوارع لك عندي ثقال فهمتيني عندي ثقال داكشي علاش انا فتك والصات وانت يا حاسدني والعيب فهمتيني طاش جرني حداك في ليكرون غادي نبلبلو هاد الراب بجوجنا غادي نسيطرو اوكي عشيري مرحبا جيت نقسمو هاد الميكرو كاع ما كيسحب لي انت بكرك غادي يطلع ميكرو اعطيني دابا تيقول لي انت كنت كتحسني وكتقول لي اجي نبانو انا وياك في الشاشة زعما باش عارفين البيبليك بحال تيقول له اجي نديرو لك فيتات في اللعيبات تيقول لك بلي انا زعما 21 طش تيقول له هاني زعما انا ما حاقد ما والو مرحبا كذا ولكن ما كانش يصحاب لي بلي تنتاي طالع ولد الحرام بحالهم تنتاي ميكرو فهمتيني بلا تقصدني لا ما حسدتينيش فاش لاح الكلاش الاول قالوا لي كاع ما نعستينيش ما قنعتينيش حيت النيفو ديالك غير بريهيش لا قنعتك بلا ما تقول ليهم طش لا ما غيسينيش لا سال البيف غير حضروا شي غبرات هذا كلاش الرجال علاش كتدخل فيه البنات هذا كلاش فيه غير بوحدي انت والساطا اللي رعفات كنتي كتبان ليا رواجل مصدمتيني بشي فعلات كل واحد خطي كاع ما كان كتصحاب لي انت راك راجل ولكن ما بلاصتش اللي درتي ليا صدمتيني كنعاون خويا الصغير طلع انا درت معاك زوين عرفتي العشره كتنفع دخلتي الظلام وغيبقى تابعك واخا ضويتها بالشمال بغيتي الدواء خين قسم من دوك الحبات اللي كتبلع سال الفيلم بلا انت يا ماشي يقول انا ممرض العيبات ماشي كيفاش كان قال لها في التراك اللي فات قالوا باش الدواء راه حيد هذيك الحبات دابا بحال كيتخرقب دابا كثيره ما عرفتش هادشي حنا ما عارفينوش الخوت هادشي كاين بيناتهم هما فهمتيني كاين شي حوايج باش تقدرش تعرفهم لما تجي عندي دابا تشرح لي قالوا هنا الزمان عدو عدو يا صاحبي الفرحات عليا نشوفكم دابا كلكم ضدي متحدين غير ديروا شي قلوان وضو خد مباركه متقاحبين كيبين لهم بلا انا واخا تكونوا نتوما كاملين اما الفرحان فهمتيني وغادي يديروا شي لعيبه بلا ما تبقاو تمثلوا وتعواج وكذا ودوك المساوس ديال والو عاود شنو قلتي ياك مسحب ليك ساليت ها دابا غاتر شاقلي نيت نفرش ليكم شي روابه كي لحسوا لي باقلي بيل فرشنا خايك فرشنا خايك ويني ماش فرش البيبليك الصورة اللي بدات كتوضح لي جينا راسون كاملة كتصيفط خويا طش نصاحني اش تنصاحني بارطاجيني وفرحني درني فحال خوك وتعامل راه التفاعل اللي طاح لي مني كيضرب بالعشرة الاف كيجي كيبغي ينطاحني خنزة مورا هاد الكلاش عندك نسيت نتحري دابا كيقول لي بلي انك فهمتيني نتوما كاملين ماشي غير نتايا كتجيو كتبقاو تطلبوا بارطاج العيبات باش تطلعوا الارقام فهمتيني وهذا ما بلانش شوف من بلبلة بالراوج ولا الخوت من بلبلة ثم نجي طولك شرم من الكادو والرياكشن ديال 21 طش رياكشن اللي زوينه تراك اللي كول فهمتيني تنشوفكم فيديو جاي مشو نتفرجوا في باريس ريال مدريد الخوت ماتش اللي واعر ما خصناش نتعطلوا ثم نشوفكم فيديو جاي الخوت تهلاو بيس